سلام سلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم كيف ما كتشوفوا غادي نقدم لكم غريبه بطريقه سهله وبابسط المقادير وباسهل طريقه، وفي اسرع وقت ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا كتجي غريبه ناجحه 100%. فيلا نبداو على بركه الله وننتقلوا المقادير ان شاء الله. بسم الله. اول حاجه غادي نوضعوا كأس ديال الزيت، ومن بعد نصف كأس ديال سنيده اولا سكر كلاصي. الى عندكم سكر كلاصي من الاحسن، لانه غادي يذوب لكم بالزربه في الزيت. فضروري ما نخلطوا مزيان هذيك سنيده والزيت حتى تذوب سنيده مزيان. ومن بعد غادي ننتقلوا لباقي المقادير. من بعد ان شاء الله غادي نضيفو هنا الزلجلان او السمسم على حسب الذوق، والكوك حتى هو على حسب الذوق. المقادير تنعطيهم لكم وانتم لكم الاختيار باش تزيدوا او لا تنقصوا كيف ما العاده. من بعد غادي نضيفوا الدقيق. هنا انا بالنسبه ليا درت 3 الكيسان ديال الدقيق. جاتني غريبه هشيشه ومعتبره، وكيف ما كتشوفوها مشقه ورائعه جدا. من بعد غادي نديرو خماره. فهاد غريبه ما فيها لا زبده لا فاني لا حتى حاجه، فقط الزيت وزلجلان. وكيف ما كتشوفوا هاد المقادير السهله والبسيطه الموجوده في كل بيت. كنبقاو نضيفوا الدقيق. 3 الكيسان راهم كافينكم. كيف ما كتشوفوا تنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. غادي ما غادي ندلكوها ما والو، غادي نجمعوا العجين بواحد الطريقه اللي بسيطه. كنستمروا في جمع العجين بلا ما تدلكوا بلا والو، جمعوها وصافي باش تجيكم ناجحه. خوتي خواتاتي، الى عجبكم الفيديو تنتمنىكم تدعمونا بالضغط على زر الاعجاب والاشتراك، وتكتبوا لينا في التعليقات. الى بغيتوا شي وصفه نديروها لكم مرحبا، والى ما عجباتكم شي حاجه بغيتونا نبدلوها حتى هي مرحبا. شكرا لكم وللتشجيعات ديالكم. فهنا كنوري لكم كيفاش خاصها تكون العجين تتكون لينه بالزربه كتجمع. وخوتي في هذه الاثناء الفرن خاصو يكون سخون، يعني غير تبداو تصاوبوا في غريبه تشعلوا الفران يكون تيسخن، لان غريبه كما تتعرفوا تتبغي الفران يكون سخون بزاف باش تشقق لينا بالزربه. فهنا كيف ما كتشوفوا العجين ها هي ناجحه وزوينه. غير تبعوا الطريقه وما غاديش تندموا، غادي تجيكم غريبه ناجحه 100%. والمذاق ديالها راه ما نعاودش لكم. في هذه الاثناء غادي نمشيو غنكونوا موجدين اللاطه، وغادي نبداو نشكلوا غريبه على حسب الشكل اللي بغيتو غريبه كبيره ولا صغيره، نتوما عندكم الاختيار. فهنا انا كنوضعهم دوائر صغيره وكنحطهم في اللاطه. خوتي الا جربتوا الوصفات ديالنا كتبوا لي في التعليقات باش نعرف واش الوصفات تيجيوكم ناجحين ولا لا. وشكرا لكم بزاف للدعم ديالكم. وكي غاديين مع رمضان تنتمنىكم تكونوا غاديين مزيان ان شاء الله. رمضان مبارك كريم علينا وعليكم وعلى الجميع. فغادي نمشيو دابا نوري لكم اللاطه. سهله سهله سهله، ما كتحتاجش وقت، وحتى المقادير راكم شفتوهم، يعني راهم موجودين عندكم، ما غتحتاجوا تشريو حتى حاجه. داكشي ساهل وواضح وبين. فغادي نوضعها في اللاطه، ومن بعد غادي نمشيو نوضعوها في الفرن ان شاء الله. غادي نستمروا حتى نكملوا كامل العجين اللي عندنا. الا بغيتوا تصغروا الدوائر صغروهم ولكم الاختيار.
يعني لكم كامل الاختيار تنقصوا أولا تزيدوا. وهنا غادي نمشيو ندخلوها الفرن ونتلاقاو من بعد. خوتي بغيت نوري لكم ملي كانت غريبة في الفرن، باش نقرب لكم الصورة. تتجي زوينة بالزربة، تشقات لأن الفران كان سخون. غنخليو غريبة ديالنا طيب ونتلاقاو باش نوري لكم الشكل النهائي ديالها اللي تنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. فمن بعد ما خرجنا غريبة من الفرن، ها هو الشكل ديالها الرائع، كنتمنى تكون عجباتكم. راه جات رائعة بزاف هشيشة، وكيف ما كتشوفوا الشكل ديالها راها غريبة ناجحة 100% وبمقادير بسيطة جدا. تنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم، وجربوها وكتبوا لي في التعليقات، لانها 100% غادي تجيكم ناجحة وغادي تعجبكم. فكيف ما شفتوا المقادير راها سهله، غير جلجلان والكوك وكاس ديال الزيت وثلاثه الكيسان ديال الدقيق، ما فيها لا قرفه لا فاني لا زبده لا والو، سهله بزاف. غادي تقدروا ديروها بابسط طريقه واسهل طريقه. تنتمنى انني نكون حاولت نبسط لكم طريقه غريبه، لان غريبه راها سهله بزاف. من الاسرار ديالها ان الفرن يكون سخون قبل ما نبداو. يعني غير نبداو نصاوبوا غريبه نشعلوا الفران باش يسخن مزيان، باش يجينا هاد التشقق اللي شفتوه، تجينا هاد غريبه على هاد الشكل بالضبط. فهنا كنحاول نوري لكم عن قرب كيفاش كتجي، راها رائعه، غريبه ديال الناس زمان. مقاديرها سهله ومقادير مضبوطه. كيف ما كتشوفوا تنتمنى تكون عجباتكم، راها بينه ناجحة وبينه غريبة، يعني 100% ناجحة. فغادي نحاول انني نقرب لكم واحد الحبة عن قرب، باش تشوفوا كيفاش جات. فإلى عجبكم فيديو اليوم ووصفة اليوم، تنتمناكم تشاركوا هاد الوصفة مع الأحباب والأصدقاء، ودعمونا دائما بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك. وشكرا لكم، ونتلاقاو إن شاء الله في الوصفة القادمة والفيديو القادم. وإذا كان عندكم شي اقتراحات مرحبا. وشكرا لكم بزاف، وتنبغيكم بزاف، وبسلامة بسلامة، وتنتمنى تكون نالت الإعجاب ديالكم.